की बात सुनने के खातिर सब रजौली में आए हुए हैं। आज के इस प्रोग्राम का आगाज कारी फुरकान अहमद साहब रहमानी साबिक उस्ताद मदरसा आलिया इरफानिया चौक, जो बहुत अच्छे कारी हैं, जिनका कुरान पढ़ने का अंदाज बड़ा निराला है। अल्लाह तबारक व तआला ने हुस्न सौत से भी नवाजा है। हम उनसे गुजारिश कर रहे हैं कि वो तशरीफ लाएं और तिलावत कलामुल्लाह से आज के इस अजीमुश्शान प्रोग्राम का बाकायदा आगाज फरमाएं। कारी फुरकान अहमद साहब रहमानी माइक पर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. ما شاء الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله. ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. يا
اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم. إنما تجزون ما كنتم تعملون. لا إله
والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين. لا إله لا إله لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان خلقنا الإنسان خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله